ولا جم في يوم اتكلموا خلفوا في وعودهم، في اللي ساب أهله وحياته ودنيته وناسه، وشال سلاحه فوق كتافه وعلمه فوق راسه، وفي عز نار الشمس وفي عز الصيام كان على الحدود واقف وجاهز للشهادة. الله أكبر لما قالها الكل قام، واتزلزلت الأرض من صوت البيادة. جيشنا عمره ما ساب عدو قتل ولاده، وما ضاعش حق شهيد هدر كله في ميعاده. شعب مصر الحر عمره ما خاف ولا ادار، واسألوا كل اللي خافوا جنودنا